السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في قناة يومية الأختين. كما عودناكم ديما فيديو جديد ووصفة جديدة. اليوم جبنا لكم وصفة طاجين البي، حاجة معروفة، لكن اليوم جبتها لكم على طريقتي. تقدموها مع طرف شوربة فريك، تلقاوها في فيديو في قناتنا. تو باش نعطيكم الطريقة. هزيت 4 كعبات عظام، فصلت الابيض على الاصفر، الاصفر حطيت فيه طرف طن، وهنايا عندي بطاطا مقلية شديت خلطتها معاها، وباش نحطها تو في الطبق هذاك ونحطها تطيب. تو هزيت الابيض، هزيت طرف من الابيض ريحتها مع طرف معدنوس، وهزيت طرف الابيض الاخر حطيت فيه 4 جبونات مخلطه وزدت معاهم طن. كما شفتوا طابت الطبقة الاولى، حطيت عليها الطبقة الثانية متاع المعدنوس الابيض العظام، الطبقة الثالثة جبن، والطبقة الثالثة اللي وريتها لكم زدت غطيتها بجبن موتزاريلا عربي. نودكم ولا نشهيكم. هذه وصفتنا لليوم، ان شاء الله تكون عجبتكم. ما تنسوش اللايك والاشتراك، خلي قناتنا تكبر. كيف ما قلت لكم وصفة الشوربة الفريك تلقاها في فيديو في قناتنا، وإن شاء الله راي قناتنا ومحتوانا قاعد عاجبكم.